Salut les amis, j'espère que vous allez bien. Qu'est-ce que tu fais, Dodo? Je suis. Comment عايز أقول إيه؟ كنت عايز أعرفكم بالقناة هنا. دي قناة فرنسي. وإيه كمان وإيه كمان؟ القناة دي بت هو أنا كنت عايزة أقول إيه؟ وبعدين يا دودو؟ خلاص عرفت هقول إيه؟ القناة هنا قناة بتقدم مناهج كتير خالص للفرنسي، شرح كتير كتير خالص أوي أوي، وكمان هتلاقوا استوار كتير وفيلم وسيونس ومات. يعني ايه اللي انت قلته ده؟ يعني اصلي اقول ان انتوا هنا علشان القناة، يعني هتلاقوا شرح كتير لمناهج كتير فرنسي، وكمان هتلاقوا قصص وأفلام ومسلسلات وأغاني شانسون كتير خالص خالص، وكمان هتلاقوا مات وسيونس بالفرنسي طبعا. أوفوار.